يسعد لي أوقاتهم متابعين الحلوين ومتابعين اللي رح يتابعوني إن شاء الله بعد ما يشوفوا وصفتنا اليوم. اليوم وصفتنا كتير سهلة وبسيطة، سلطة الكول سلو، من الوصفات اللي دائما نحتاجها بمطبخنا بس ما بتطلع معنا هيك نفس نكهة المطاعم. اليوم إن شاء الله بهالفيديو أسرار هاي السلطة. مثل ما مكتوب قدامكم على الشاشة، أول شي بنقطع الملفوف وبنحط الجزر ومعلقتين سكر ومعلقتين خل التفاح حصرا ومعلقة لبن زبادي، وبنحط تقريبا ما يقادر 4 معالق مايونيز، وبنخلطهم كتير منيح، وإن شاء الله صحتين وألف هنا. بتمنى الفيديو ينال إعجابكم، وبتمنى منكم تشتركوا بقناتي على اليوتيوب، هي موجودة بال bio. وإن شاء الله صحتين وألف هنا. يلا جهزوها واستمتعوا بالطعم الرائع.